السلام عليكم، كي دايرين؟ كنتمنى تكونوا بخير. اليوم غادي ندير كور ميكانيك دو بوان لا بارتي 3 ديال لي سيستيم دي كوردوني. غادي نشوفوا معايا كي رياليزي بار عصام زايدي. غادي نشوفوا معايا الكوردوني سفيريك دو ام اللي هما في 3 ديال لي زيلمون. il dépend du temps rt تيتا تي في تي. لو بلان دو ترافاي هاد الفيديو غادي نقسموه على جوج حيت غيجي طويل. Et la deuxième, la vitesse de m et l'accélération de m. كتشوفوا معايا la position m de la base sphérique ER θ ou phi. غادي ندير un point m est repéré par les coordonnées sphériques r, θ et phi. كتشوفوا معايا ان m il est dans l'espace O x O x y normalement la y et z. سي بون. كتشوفوا معايا ان ام الا بغات ديبلاصا كدير 3 ديال لي موفمون. لا بروميير شنو هو؟ لا ترانسلاسيون au niveau de r et la deuxième la rotation au niveau de θ. هاد θ كدير لا روتاسيون فيرتيكال كما كتشوفوا معايا موان بي سور 2 بي سور 2 et phi كدير لا روتاسيون هوريزونتال. كما كتشوفوا ان ام ملي كديبلاصا كدير 3 ديال لي موفمون اون ميم طون، يعني ملي كديبلاصا وكديبلاصا وكديبلاصا كيعطينا داك الشكل قريب لاسفيريك. داكشي علاش ملي جات السميه ديال الكوردوني سفيريك. وواحد الحاجه بين هاد ام اموني توجور في ما ديبلاصات كتكون مع هاد لا باز او ار او تيتا او في اي بلا. مثلا ام ديبلاصات هنا كتبعها، ديبلاصات هنا كتبعها، بحال اللي قلتي ان هاد لاباز هو اللي كيعطي لي ميساج الكوردوني ديال اي و جي ديال لاباز ديال اي و جي و الكا كيعطيني لا بوزيسيون اكزاكت فين كاينه. ولكن هادشي غادي نشوفوه ان شاء الله في نشوفوه ان شاء الله في لا فيتاس في الريفيرونسيال موبيل و فيكس ان شاء الله. كتشوفوا ان او ام باش تمشي انا الاو ام، انا مثلا عندي بلابليكاسيون كان كيقرا ليا غير لي كوردوني سفيريك. انا الا بغيت نمشي مثلا، ولكن كاين واحد الطريق من هنا لهنا، ولكن انا ما كنعرفهاش. انا كنعرف سولومون من هنا لهنا لو كوردوني سيلندر، يعني او ام كتساوي ار لا ديستونس ديال او ام اللي هي ار اموني ان باز اونيتير او ار اللي هي هادي. دونك le déplacement élémentaire du vecteur OM dans la base ER, Eθ, ou phi. Nous avons déplacement élémentaire le différentiel R, θ et phi. هذه هو لا ديفينيسيون ديالو كما شفنا لي فيديو اللي قبل. اول حاجه غادي نحسبوا هاد ليكسبرسيون هذا. شنو غادي نديرو؟ دي او ام على دي ار كتساوي هذه هي او ام. هذا بحال لي دو éléments sont variables. غادي نديرو لا كومبوزونت ديال ان واحد لا ديريفي، يعني جوج غادي ندير برودوي ديال لا ديريفي. دونك اللي هو هذا ديكومبوزي تاعه على جوج. دونك الوغ كنشوف هذا كيعطينا واحد، كتبقى لي هادي. كنشوف ان او ار سي ان فيكتور اونيتير موبيل، ولكن هاد لو فيكتور اونيتير اللي كيتحرك شكون اللي كيتعلق؟ باش كيتعلق بلا روتاسيون، كتعلق باللونغل، يعني اللونغل كتعلق باللونغل، ما كتعلقش بلا ديستونس. دونك لا ديريفي ديالو اوتوماتيكمون زيرو. الوغ ليكسبرسيون ديال تي او ام على تي ار كتعطينا الفيكتور اونيتير او ار. غادي نمشيو لو دوزيام ليكسبرسيون. لا دوزيام ليكسبرسيون تي فيكتور او ام على تي تيتا اني ار او تيتا. كتشوفوا هنا دو فاريابل باش كاع راه باينه كاع ان ار راها راها سي ان كونستون بالنسبه لهادي، ولكن حنا غادي نديرو اون جينيرال. غادي نديكومبوزيو هادي. كنشوفوا ان هاد ار الي كونستون بالنسبه لتيتا، دونك انولي. دونك هنايا زائد ار دي او ار على دي تيتا. كما قلت لكم ان لو فيكتور اونيتير فاريابل اي ديبون دو تيتا. الوغ غادي نحسبوا هادي. شوفوا معايا
غادي ناخد هاد الشكل اللي شنو باش نحسب انا او ار او تيتا. غادي ناخد هاد الشكل هذا، غادي ناخد لهنايا هاد البلون ميديون ديال اكس او ايغريك. غادي ناخدو واحد لي فيكتور اونيتير اوكسيليير. هذا اوكسيليير بالنسبه لي بحال قلتي سي ان فيكتور اونيتير فيرتويال لا جيومتري. يعني انا خديت بحال قلتي الجيومتري هي غادي تعاوني في لا كالكول. نشوفو غادي تشوفو من بعد. غادي ناخد هادي لي فيكتور اونيتير او ار ا اي او تيتا. غنشوفو نشوفو معايا مزيان. ها هو كما كتشوفوا معايا ار راه من حقي ندير لها لا ترانسلاسيون هنايا باش تجي لي هنايا. هي او تيتا كما كتشوفوا معايا. غتقول لي علاش او تيتا. كنعرفوا ان لا باز ان او تيتا كتكون بيربونديكولير، ولكن علاش ان او تيتا كاينه في هذا الاتجاه وما كاينش في هذا الاتجاه هذا. انا غنقول لكم علاش. شكون اللي شكون راه هاد لا روت هاد لو سون ديال الروتاسيون تيتا هي اللي قالتها لي. علاش؟ كما كتشوفوا ان او ار او تيتا او في سي ان باز ديريكت. يعني كنتبعوا الترتيب، يعني باش تكون لا روتاسيون من او ار تيتا او في. كتشوفوا معايا او في راه داخل. علاش؟ غنشوفوا ناخذوا واحد القرعه مثلا قرعه والبوشوم. مثلا الا درت من اليمين من درت لا روتاسيون ديال تيتا، لا روتاسيون الا خديت القرعه البوشوم ديالها، يعني الا درت من اليسار كنشوفوا ان القرعه داخله، يعني او في راه كاينه لداخل. سي بون. دابا اشنو قلت لكم حنا عندي او ار او فونكسيون دو تيتا. غادي نلقاوها. دونك عندي او ار كتشوفوا معايا لا بروجيكسيون هنايا في هذا اللاكس هذا. كنشوفوا ان الزاويه ما كايناش، ولكن الي لا ميم ديريكسيون دو او ار. دونك سي سينوس تيتا. سينوس تيتا اورو. دونك او ار لا بروجيكسيون في هذا اللاكس هذا كنشوفوا ان كاينه الزاويه وكاينه لا ميم ديريكسيون ديال كا. سي كوسينوس تيتا. الوغ او ار كتساوي كوسينوس تيتا كا زائد سينوس تيتا في لو فيكتور اونيتير اورو. بالنسبه لاو تيتا غادي نحتاجوها ضروري، غادي نحسبوها. كتشوفوا معايا ان او تيتا لا بروجيكسيون في هذا اللاكس كاينه الزاويه ولا ميم ديريكسيون، ستادير كوسينوس تيتا اورو. كتشوفوا معايا هنايا لا بروجيكسيون في هذا اللاكس هذا لتحت النيجاتيف هنايا. كنشوف ان الزاويه وما كايناش، ولا ديريكسيون انفيرس سي موان سينوس تيتا. ها هو كما تشوف معايا او تيتا موان سينوس تيتا كا زائد كوسينوس تيتا او. نتمنى ان هادشي يكون واضح، راه باين صراحه. الوغ ساشون كو هاد لي فيكتور اونيتير اللي خديت اللي بالنسبه لي انا جيومتري غادي تعاوني في الحساب، بلا راه كاينه في لو بلون بين اكس و او و ايغريك اللي هي كوسينوس في اي زائد سينوس في جي. ها هي كما كتشوفوا معايا راه تبان لكم. دونك هاد لا كالكول ار او تيتا غادي نديرو لها ديريفي. هانتوما شوفوا معايا هاد غنديرو لها ديريفي. كتشوفوا معايا كوسينوس تيتا كا، يعني هي موان سينوس تيتا. هذا فيكتور اونيتير فيكس. بالنسبه لهنا زائد كنشوفوا هنا دو فاريابل هنايا. دونك سينوس تيتا هي كوسينوس تيتا اورو ما تيتا. كنشوفوا ان اورو كما كتشوفوا معايا واش كتبان لكم شي في تيتا هنايا. et seulement il dépend du phi. Donc alors il est fixe par rapport à θ. alors شنو غتعطيني؟ غتعطيني هاد الاكسبرسيون هذا اللي هو او تيتا. alors le résultat دي او ام على دي تيتا اللي هي اور او تيتا. c'est bon. pour la troisième l'expression تي فيكتوريال او ام ديري في كتساوي ار او ار او في. سي بون. كتشوف معايا ان ار فيكس هنا غادي نديرو اون جينيرال كما كتشوفوا هنايا لي برودوي ديال لي ديريفي راه باين. دونك هذا تتساوي زيرو. بوركوا الي كونستون بالنسبه لفي فهاد لا ديريفي هذا واخا هو فاريابل ولكن الي كونستون دو في. دونك كوسينوس تيتا اللي لقينا ديك ليكسبرسيون كاسينوس او في. سي بون. كتشوفوا هذا غد لي دوني ديجا لقيت هاد لي دوني هادو غادي يعاونوني. كتشوفوا ان معايا كما قلت لكم ان سينوس تيتا الي كونستون بالنسبه لفي غادي نخرجها تبقى لي اورو او في.
كيما كتشوفوا ان اورو il dépend du phi. الوغ هادي ديجا شفناها في لا فيديو من قبل. الا درتو لا ديريفي ديالو غادي تعطيكم موان سينوس تيتا في اي زائد كوسينوس في اللي هي او في، هي سينوس تيتا او في. الوغ ليكسبرسيون دي او ام على دي في كتساوي ار او ار دي في اللي هي ار سينوس تيتا او في. دونك ليكسبرسيون ديال الديبلاسمون اليمونتير ديال الفيكتور او ام اللي هو كما كتشوفوا معايا اللي هو هذا دي ار او ار زائد ار دي تيتا. كنعوض لي زيكسبرسيون اللي لقيت. بالنسبه للديبلاسمون اليمونتير دو ام، هنا بحال قلتي لو ديبلاسمون ديال لي برودوي لي زيليمون فاريابل. هانتوما عندي هنايا دي ار ار دي تيتا ار سينوس تيتا دي في، يعني البرودوي ديالهم هو اللي هو اون جينيرال. دابا هنايا الا بغيت نحدد لي فوليوم دو 3 ديال لي زيليمون، حيت هنا كتشوفوا 3 ديال لي زيليمون دي ار دي تيتا اي دي في. اون جينيرال لو فوليوم ار كاري دي ار لانتيغرال سينوس تيتا دي تيتا لانتيغرال دو في. الا درنا هاد الحساب غادي نلقاو سي ان سفير لو فوليوم دو سفير. غادي ندير لكم رابيل بالنسبه لو كوردوني الكارتيزيان كيخرج لنا الفوليوم باراليليبيد. بور le coordonnée cylindrique يعطينا un cylindre plein, et pour le coordonnée sphérique يعطينا un sphère plein. دونك كنتمنى هاد يعني غادي نحبس هنايا ومن بعد غندير لكم لا بارتي الثانيه ديال لا بارتي 3 ان شاء الله. كنتمنوا ان الفكره وصلت. بالنسبه لهذا الفيديو حاولوا تبارطاجيو مع الناس اللي انتريسي، وبالنسبه لي بارتي 1 و 2 غادي ندير لكم في لا ديسكريبسيون.